عاوز تخرج كده ايدك فاضيه من سنه 2024 وتدخل السنه الجديده من غير ما تعرف حتى السنه دي علمتك ايه؟ السنه دي علمتك انك انت ما تتعلقش ابدا باي حد، لان وارد في اي لحظه ان هو يخذلك. علمتك انك انت ما تتعلقش ابدا باي حد غير ربنا بس، لان مفيش اي حد بيدوم غير ربنا سبحانه وتعالى. وعلمتك كمان ان احنا فترات في حياة بعض. خد بالك لو مشيت بمبدأ في حياتك ان احنا فترات في بعض، ده هيخليك انك انت ما تتعلقش ابدا باي حد. السنة دي علمتك ان الصحاب مش بالكترة، اقسم بالله، وانك انت لو عندك صاحب واحد بس والصاحب ده كويس معاك وجدع معاك وبيحب لك الخير وبجد بيحب بجد من قلبه، فالصاحب ده بيساوي مليون صاحب. وعلمتك انك انت تخف شوية بقى، تخف شوية وتقلل من توقعاتك الكبيرة قوي في الناس اللي حواليك. ولان صدقني كل ما زاد توقعك، كل ما زاد ثقتك الزيادة في الناس اللي حواليك، كل ما زادت درجة غزلانك من الناس اللي حواليك. علشان تتجنب ان اي حد يغذلك، دايما وخدها نصيحة مني، دايما خلي توقعاتك في الناس اللي حواليك على قد مواقفهم معاك. يعني اي حد عمل معاك مواقف جدعانه، خلي توقعاتك فيه على قد المواقف اللي هو عملها معاك. واظن ان السنه دي علمتك كويس قوي بقى انك انت عادي تمر بفتره انك انت تكون لوحدك، ما عندكش صحاب، ما عندكش شله صحاب كمان. وخد بالك اوعى تفتكر الفتره اللي انت هتمر بيها وانت لوحدك دي فتره كده ربنا سبحانه وتعالى خلاك تمر بالفتره دي يعني من غير اي حكمه. لا، خد بالك الفتره اللي انت هتمر بيها وانت لوحدك دي، وانت ما عندكش صحاب، وانت ما عندكش اي حد حواليك ولا عندك حتى كمان شله صحاب، خد بالك ربنا سبحانه وتعالى عاوز يعلمك انك انت ازاي انك انت تبسط نفسك. ازاي يعني ربنا عاوز يعلمك انك انت ازاي تحب نفسك. فالسنه دي علمتك انك انت ازاي تبقى لوحدك، وانك انت ما تعتمدش ابدا على اي حد، وانك انت تعتمد على ربنا سبحانه وتعالى وتتوكل على ربنا سبحانه وتعالى فقط ثم نفسك. والسنة دي علمتك كويس قوي انك انت ما تتعشمش ابدا في اي حد غير ربنا سبحانه وتعالى بس. خلي دايما عشمك وثقتك وحسن ظنك في ربنا سبحانه وتعالى بس. وعلمتك كمان ان المواقف بتبين الناس على حقيقتهم، وعلمتك انك انت ما تقولش ابدا على اي حد ان هو صاحبك غير لما تشوف منه موقف يثبت بجد ان هو ينفع ان هو يكون صاحبك، يثبت بجد ان هو بجد يستحق ان هو يكون صاحبك. وعلمتك كمان ان مش اي حد ان هو يستحق يكون صاحبك، مش اي حد تعرفه يستحق انك انت تقول عليه صاحبك. وعلمتك ان اكتر حد بجد يستحق انك انت ما تبوظش ابدا علاقتك بيه، واكتر حد يستحق انك انت تحافظ على علاقتك بيه هو ربنا سبحانه وتعالى بس. وعلمتك ان مفيش ابدا اي حاجة هتنفعك، ولا صحاب ولا اي حاجة، مفيش ابدا اي حاجة هتنفعك غير علاقتك بربنا وصلاتك. انا عمورة اللايف كوتش بتاعك.